الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد ولك الشكر ولك النعمة ولك الفضل ولك الثناء الحسن. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على رسولك سيدنا وشفيعنا وسندنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل هذا المجلس مقبولا مرضيا عند حضرتك يا الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم انا نسالك بحرمه نبيك وبمدح النبي ان تغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا وتكشف عنا كروبنا وتجيب دعوتنا وترحم جميعنا. اللهم احينا على حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وامتنا على حب رسول الله صلى الله عليه وسلم واحشرنا في زمرة رسول الله صلى الله عليه وسلم واسكننا في جوار رسول الله صلى الله عليه وسلم وارزقنا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وارزقنا زيارة رسول الله صلى الله عليه وسلم وارزقنا شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وارزقنا كمال متابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم واجعلنا من أحباء رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في مالنا، اللهم بارك لنا في كسبنا واكتسابنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. اللهم ضع في بلدنا هذا بركتها وزينتها وسكنها ولا تحرمنا بركة ما أعطيتنا ولا تفتنا فيما أحرمتنا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قائدين واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صل على النبي المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار وسلم عليهم تسليما كثيرا كثيرا. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.